سلام أصدقاء، مرحبا بكم في ثاني فيديو من موديل ديال الابروفيزيونمون. وهاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا فيها واحد لا ميثود ديال كوب اون فان دو بيريود. Alors, la méthode CUB en fin de période consiste de calculer un seul coût moyen à la fin de période de stockage par l'application de cette formule. La méthode CUB يا أصدقاء en fin de période كتعبر عليها بهاد العلاقة. CUB كتعطينا ستوك انيسيال بلس achat en valeur مقسومة على ستوك انيسيال بلس achat en quantité. مزيان، وباش نفهموا يا أصدقاء هاد العلاقة هادي نحاولوا نطبقوا عليها هاد التمرين. Exercice numéro 1. Pour un article donné de cette entreprise de montage de matériel électrique, le stock du début est 100 unités à un coût unitaire de 8,90 dirhams. Les mouvements enregistrés ensuite sont énumérés ci-dessus. Le 4 janvier, entrée de 500 unités au prix de 9 dirhams. Le 10 janvier, sortie de 300 unités. Le 20 janvier, sortie 100 unités. Le 1 février, entrée de 500 unités au prix de 9 dirhams. Le 5 février, sortie de 300 unités. Le 15 février, sortie de 300 unités. Le 17 février, entrée de 500 unités au prix de 9 dirhams,5. Le 25 février, sortie de 400 unités. يا أصدقاء، من بعد ما قرينا l'exercice ديالنا غادي نحاولوا نطبقوا عليه لا ميثود ديال كميب اون فان دو بيريود. الوغ في البداية ديال التمرين عاطينا كيقولوا لنا بلوتو au début de stock est 100 unités au coût unitaire 8,90 درهم. كيقولوا لنا بأنه عندنا 100 unité بواحد الثمن ديال 8 درهم فاصلة 90. الوغ غادي نجيو هنايا ستوك انيسيال فيش دو ستوك ديالنا، وغادي نكتبو هنايا في كونتيتي 100 unité. البري unitaire اللي هو 8 دراهم فاصلة 9. اوتوماتيكمون في المونطون توتال غادي يعطينا هي 100 مضروبة في 8.9 تعطينا هي 890. ندوزو لدابا الموفمون الثاني. لو 4 جونفيي، اونتري 500 unités au prix de 9 dirhams. غادي نجيو هنايا الفيش دو ستوك ديالنا وغادي نكتبو هنايا اونتري ديال 500 unités بالبري unitaire 9 ديال الدراهم اللي غادي تعطينا في مونطون توتال 500 مضروبة في 9 تعطينا هي 4500. مزيان، دابا غادي نجيو للستوك ديالنا. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هي هاد 100 غادي نزيدو عليها 500 تعطينا في الكونتيتي هي 600. اما بالنسبه للبري يونيتير والمونطون توتال كنخليوهم خاويين. ندوزو لدابا الموفمون الثاني. لو 10 جانفيي، سورتي دو 300 unité. ها هي لو 10 1 سورتي ديالاش 300 unité غادي نكتبوها هنايا. وبالنسبه للبري يونيتير يا اصدقاء والمونطون توتال دائما كنخليهم خاويين في الكميب اون فان دو بيريود. الوغ في الفيتش في الستوك هنايا يا اصدقاء شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هاد 600 هادي غادي نقصو منا 300، خرجت منا 300 غتبقى لنا هي 300 كونتيتي. ندوزو لدابا الموفمون الثاني الموالي. لو 20 جانفيي، سورتي ديال 100 unité. ها هي لو 20 جانفيي سورتي شحال ديال 100 unité. غادي نكتبو هنايا سورتي 100 unité. في الستوك ديالنا شنو غادي نديرو يا اصدقاء؟ غادي نديرو هاد 300 هادي غادي نقصو منا 100 غادي تبقى لنا هي 200. ندوزو لدابا الموفمون الموالي. Le 1 février, entrée de 500 unités au prix de 9 dirhams. Le 1 février دخلت لنا 500 unités بالبري 9 دراهم.
الوغ في المونطون توتال كنديرو هو 500 مضروبة في 9 غادي تعطينا في المونطون توتال هو 4500. مزيان. في ستوك يا اصدقاء شنو غادي نديرو؟ لا كونتيتي غادي نجيو هاد 200 هادي وغادي نزيدو عليها 500 اللي غادي تعطينا هي 700. ساهله يا اصدقاء، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، جوست خصكم غير تفهموا وتتبعوا. ندوزو دابا الموفمون الموالي. لو 5 février sortie de 300 unités. ها هي لو 5 février sortie ديالاش 300 unités. عاوتاني في ستوك ديالنا نديرو 700 غادي نقصو منها 300 غادي تبقى لنا في ستوك الكونتيتي ديال الستوك ديالنا هي 400. ندوزو دابا موفمون الموالي. لو 5 février sortie de 300 unités. غادي نجيو فيش دو ستوك ديالنا وغادي نقيدوها هنا. ها هي كونتيتي سورتي ديالاش ديال 300 unité. عاوتاني في ستوك ديالنا غادي نديرو 400 غادي نقصو منها 300 غادي تبقى يا اصدقاء 100. ندوزو دابا الموفمون الموالي. لو 17 février entrée de 500 unités au prix de 9,5 dirham. ها هي نمشيو للطابلو ديالنا 17 février عندنا دخلت لنا 500 unité. البري unitaire اللي هو 9 دراهم فاصلة 5. الوغ في مونطون توتال شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هاد 500 درهم 500 unité بليتو نضربوها في 9.5 اللي غادي تعطينا يا اصدقاء في التوتال 4750. ندوزو دابا الستوك غادي نديرو هاد 100 هادي غادي نزيدوها على 500 هي 600. الكونتيتي ندوزو دابا الموفمون الموالي. لو 25 février sortie de 400 unités. ها هي غادي نجيو هنايا السورتي غادي نكتبو 400 unité. عاوتاني في الستوك غادي نديرو هاد 600 هادي نقصو منها 400 غتبقى لنا هي 200 يا اصدقاء. من بعد يا اصدقاء غادي نجيو نطبقو لا ميثود ديالنا كوميب اون فان دو بيريود. العلاقه ديال كوميب اون فان دو بيريود هي كالتالي. هي هذه هي الكوميب ستوك انيسيال زائد اشا اون فالور مقسومه على ستوك انيسيال زائد اشا اون كونتيتي. مزيان. دابا كيفاش غادي نطبقو هاد العلاقه؟ ستوك انيسيال اون فالور كما كتشوفوا هنايا هو 890. هذا هو ستوك انيسيال اون فالور هو 890. غادي نكتبو 890 ياك وغادي نزيدو عليها لي زاشا اون فالور ولا لي زونطري اون فالور. لي زونطري اون فالور هما هادو. هي اونطري اون فالور هي 4500 نزيدو عليها عاوتاني 4500 وعاوتاني غادي نزيدو عليها 4500. ساهله غادي نطبقو غير العلاقه ديالنا. عاوتاني كنقسمو ملي كنجمعو هادو يا اصدقاء كنقسموهم عاوتاني على ستوك انيسيال زائد اشا اون كونتيتي. ستوك انيسيال اون كونتيتي هو 100. ها هو ستوك انيسيال اون كونتيتي على 100. عاوتاني هاد 100 هادي غادي نزيدو عليها ستوك انيسيال اون كونتيتي ولا لي زاشا اون كونتيتي. لي زاشا اون كونتيتي ولا لي زونطري اون كونتيتي هما 500 500 500 اللي غادي تعطينا هي 100. غادي نزيدو عليها 500 زائد عليها 500 زائد 500. من بعد غادي نحاولوا نجمعوا هذا الشيء وغادي نقسموه اللي غادي تعطينا الكميب هي 9.15.